السلام عليكم. ان شاء الله في الدرس غنهضروا على ليريتاج اولا الانهيريتانس. اوكي، نمشيو ونعرفوا شنو هو ليريتاج وكيفاش نستعملوا ريتاج وشنو هو يعني سويت غنديطايو كل شيء ان شاء الله. اوكي دونك غنمشي الفيجوال ستوديو، غنكريي اون كلاس. قلنا سوا نمشي ندير بوطون دروا انني نكريي اون كلاس في واحد النيو فايل، او لا نحطها في النيف سبيس اللي كاينه في كلاس بروغرام. مي سي ميو بالنسبه ليا، سي ميو انك ديفيني اون كلاس ابار. دونك غندير اجوتي، غندير بوطون دروا على لو بروجي ديالي اجوتي واحد لا كلاس. Ça marche. Classe, c'est très simple, غنسميها for example employé. Ok, classe سميتها employé. Ok. Voilà, donc عندي la classe employé. Bien sûr par défaut كيتاجيطاو هاد لي زيسباس دون اولا هاد لي نيم سبيس. اوكي دونك غنجي لهنا غنعطيه for example public string، غنعطيه الفيلدز ديالو مثلا name. اوكي name ديال l'employé، الايميل public string email and public string for example ندير مثلا int id for example. ça marche. غندير ليه الكونستراكتور ديالو bien sûr اللي غنصيفط معاه string name string email ونصيفط معاه string id. bien sûr غندير this اللي هو لوبجي اللي اون كور ديكزيكسيون، غنقول له name ايكالا name اللي جايه اون بارامتر this بوان ايميل اولا دوت ايميل ايكالا ايميل this دوت id equal id. مزيان. دونك هذا هو الكونستراكتور ديالي. دونك غندير غير واحد بيان سور فيه نيم ايميل و id. اوكي مثلا عندي الا كان عندي واحد لومبلويي اللي الثاني، عندي مثلا جوج ديال لي كاتيجوري ديال لي زومبلويي. عندي امبلويي اللي كيخدم فول تايم كيخدم الوقت كله، وكاين اللي كيخدم غير عنده غير اون بارتي من لو طون يعني بارت تايم. دونك خصنا ناجوتيو جوج ديال لي كلاس. اوكي دونك هنا باردون انت ايدي. اوكي دونك خصني شنو ندير؟ خصني نكري اون كلاس ديال واحد الكاستم تايب اللي هو فور اكزامبل فول تايم امبلويي اللي كيخدم الوقت كامل، وعندي واحد تيخدم بارت تايم امبلويي. دونك غندير بوطون دروا بيان سور هما سو سون دي امبلويي. اوكي دونك غندير اد كلاس وغندير مثلا فول تايم امبلويي. اوكي دونك اجوتيت هذا بيان سور هو نفسه امبلويي، نفس الكونستراكتور نفس كلشي، مي غنأجوتي ليه مثلا واحد لو شون. دونك نفس الحوايج غير غنأجوتي ليه يكون عنده زاد عنده واحد لو شون اللي هو مثلا غيكون عنده ييرلي سالاري يعني السالير العام. اوكي دونك نقول ليه بابليك فلوت نسميها ييرلي سالاري. اوكي وهاد ييرلي سالاري دونك عندي الكونستراكتور ديالي اللي هو امبلويي او لو فول تايم امبلويي، و ييرلي سالاري هو اللي غنصيفطو فور اكزامبل مع فلوت فوالا مع الكونستراكتور ديالي، ونجي ندير ليه this بوان ييرلي سالاري ايكالا ييرلي سالاري. سامارش مزيان. سي لا ميم شوز عندي واحد اون كلاس اخرى، واحد الكاستم تايب ديالي نوفو كلاس غنسميه فور اكزامبل كيخدم بارت تايم، كيخدم غير واحد الوقيته كنخلصوا للساعه. دونك عنده اورلي تايم اورلي ريت. اوكي دونك كنعطيه للساعه. اوكي غنسميه اورلي تايم امبلويي. اوكي نفس الحاجه غيكون عنده نفس الكونستراكتور زائد دي شون بيان سور. اوكي دونك كنقول لي بارت تايم امبلويي، غير هذا لو شون ديالو غيكون كنسميه مثلا اور اورلي ريت. اوكي وندير هادي كابي هي اللي غنصيفط اون بارامتر وهي اللي غتساوي اون بارامتر. سا مارش. دونك عندي جوج ديال تروا ديال لي كلاس، كلاس امبلويي، عندي كلاس ديال فول تايم امبلويي، وعندي اون كلاس ولا واحد كاستم تايب اللي هو بارت تايم امبلويي. دونك كيف ما كتلاحظوا بلي ان لي تروا كلاس او لا كلاس فول تايم امبلويي و بارت تايم امبلويي كلهم كيتشاركوا فين؟ في النيم والامبلويي والاي دي. وهاد النيم والامبلويي والاي دي من جبناهم من بيان سور فين معاودين في الامبلويي. الوغ باش نحترم لو كونسيبت ديال دراي دونت ريبيت يور سيلف، شنو خصني ندير؟ بيان سور خصني هادو خصني نيريتيهم، خصني نورثهم من عند من عند لا كلاس امبلويز. صامر دونك نحط لا كلاس امبلويي قدامي هكا. اوكي مزيان. دونك خصني نمشي مثلا فول تايم امبلويي نحيد هاد لي شون هادو. اوكي ونجي نقول له بلي ان الاي دي
والنيم والايميل غنجيبهم من لا كلاس امبلوي. دونك كنمشي لا كلاس ديالي كندير دو بوين وكنعيط لا كلاس اللي غنيريتي منها امبلوي. دونك لاحظوا معايا هو ايريتا من لا كلاس امبلوي مزيان شي. دونك فوالا ها هو الفول تايم امبلوي. عندي لو شون ديال ويرلي سالوري. دونك كيف لاحظتوا معايا بلي ان ايريتا ها هو ملي قلت لي ديس فوالا انا ملي كنقولوا ديس الوغ كنقولوا سون كنعيطوا لي شون اولا الفيلدز اولا الممبرز ديال لانستونس. دونك لاحظوا معايا النيم والايميل والاي دي ولو شون ديال يورلي سالوري اللي عندي هنايا تعرف عليهم بيان سور. تعرف على هادو انهم ايريتاهم ورثهم من لا كلاس امبلويي. دونك ورث كلشي. دونك كيورث لي ميثود كيورث لي بروبرتيز كيورث الفيلدز يعني جميع لي ممبرز اللي كاينين او نيفو ديال لا كلاس امبلويي كتيريتهم هاد فول تايم امبلويي. مي غيعطيني واحد الايرور هنايا. دير هاد الايرور كيعني بلي ان النيم والايميل والاي دي ديجا عندي البيز كلاس او لا كلاس مير عندها النيم والايميل والاي دي تقدرش انستونسيهم ليه. اوكي باش نيفيتي هذا البروبليم هذا كيف ما كنا كنديروا ملي كنعيطوا على الكونستراكتور وسط لا كلاس وكنعيطوا على الكونستراكتور الاخر كنجي كنقولوا له ديس اوكي وكنعيطوا على الكونستراكتور مثلا. اوكي دونك حنا لا بغينا نعيطوا على الكونستراكتور ديال البيز كلاس ديال لا كلاس مير الوغ كنجي كنقول ليه دو بوين بيز. اوكي دونك كنقول له بيز كنحل بارونتيز كيعطيني لي كونستركتور اللي كاينين او نيفو ديال البيز كلاس او لا كلاس مير. اوكي عندي هنايا النيم تقول لي صيفط لي معايا النيم. اوكي غنصيفط معاه النيم غنصيفط معاه الايميل اوكي وغنصيفط معاه الاي دي. اوكي دونك باش ليكريتور تبان مزيان نجي ندير واحد اونطري هنا غير باش يهبطوا لتحت ما كاينش مشكل. فوالا دونك فوالا وندير نيم سامارش. دونك كنقولوا دو بوين بيز بيان سور في السي شارب ما عندوش مشكل انك تهبط لا لينيا سوسيت ما كاينش مشكل. دونك هي بيز. دونك كنقول له بيز كنعيط على الكونستراكتورز او لي كونستركتور اللي كاينين في البيز كلاس او في لا كلاس مير. اوكي نفس القضيه غنمشي للبارت تايم ونحيد هادو كاملين فوالا ما نبقاوش معرفين هنا مي غنمشي نيريتيهم من امبلويي كلاس امبلويي بيز كلاس نفس الحاجه. دونك غنجي لهنايا دو بوين بيز ونعيط على الكونستراكتور ديال امبلويي كلاس ونقول ليه اوكي فوالا هاك لو نون انستونسييه او لا افيكتي لي اون فالور فوالا الايميل فوالا الاي دي. اوكي دونك غنديرو فور اكزامبل انستونسيو واحد بارت تايم امبلويي غنجي ندير واحد البريك بوينت هنا اولا نديروها هنايا. اوكي وندير هنا واحد البريك بوينت وغنمشي لا كلاس بروغرام ونانستونسي واحد قلنا بارت تايم امبلويي ايكالا نسمي او ام بي لوبجي ديالي ايكالا نيو بارت تايم امبلويي. اوكي ونعطيه دي فالور. دونك هنا نقولوا النيم جون الايميل جون @gmail.com الاي دي 100 فور اكزامبل 50 اف مثلا. اوكي دونك لاحظوا معايا من غندير هنا واحد البوان داغي وغندير نديماري بالديبوغين مود. اوكي دونك نشوفوا دابا شنو غيوقع. دونك لاحظوا معايا فوالا هنا غنقول له دير لي واحد ستيب اوفر فين غيمشي ليا مشى ليا لا كلاس اللي هي بارت تايم امبلويي ديريكتومون غيمشي عند البيز كلاس. علاش؟ لانه قلت له بيز بحال اللي شفنا في الكونستراكتورز ديال وسط لا كلاس كيفاش كندير لهم لابيل. اوكي دونك ها هو غي انستونسي غيعطي النيم غيعطي الايميل وغيعطي الاي دي. اوكي لمن لوبجي اللي اون كور اللي هو ديس اللي هو او ام بي اللي اون نيفو ديال لا كلاس ديالي اللي هو او ام بي. اوكي وغيرجع ليا غيرجع بيان سور غيكمل ليا هنايا. لاحظوا معايا انا ما خصنيش دابا نعطيه لو نو ما نعطيش الايميل وما نعطيش الاي دي. علاش؟ لان لا كلاس ديالي لا كلاس مير ديجا دارت هذا لو طرافاي هذا. دونك نحيد هذا الشيء هذا. اوكي دونك غيبقى ليا جاست لي شون اللي انا خدام بهم او لي بروبر شون. سي لا ميم شوز بور لا كلاس اللي هي فول تايم امبلوي او لا فول تايم امبلوي. اوكي دونك الا مشيت دابا درت عاوتاني ستارت دونك غنجي لهنايا ندير ستيب اوفر. اوكي عيط على البيز كلاس افيكتا لي فالور. اوكي وغيرجع يكمل على اون سول فالور اللي بقات لي. دونك فوالا هو الايميل ها هو الاورلي هي 50 الاي دي 100 جون لمن الديس. وشكون هو ديس؟ هو او ام بي بيان سور اللي كيروبريزونتي ليا لوبجي اللي اونكور خدام عليه انا. اوكي اللي هو او ام بي. دونك او ام بي فوالا ها هو انستونسيا وعنده لي فالور ديالو اللي هي ايميل اورلي او الاورلي ريت وعنده الاي دي والنيم. نفس القضيه بالنسبه للفول تايم امبلويي. دونك نقول لي فول تايم امبلويي او ام بي فور اكزامبل او ام بي equal new
فول تايم امبلويي. دونك نجينا نقول لي او ام بي اندرسكور فور اكزامبل باش نميز ما بين الاخر والاخر. نسمي مثلا هنا نجم فيرغول الايميل نجم arobas tk.com فور اكزامبل. هنا الاي دي مثلا 200 اي هنا يورلي سالاري فور اكزامبل مثلا كياخذ 1000 فور اكزامبل. اوكي دونك ما عنديش شي مشكل. ونقدر بيان سور هاد لا كلاس اللي هي بارت تايم امبلوي كتيريتي من لا كلاس، يعني كتولد من لا كلاس امبلوي. دونك نقدر انني ندير التايب الداتا تايبس ديالو اللي هو امبلوي ونانستونسي من الكونستراكتور اللي هو بارت تايم امبلوي. نفس القضيه بالنسبه اللي هو فول تايم امبلوي، ما عنديش شي مشكل. علاش؟ لان باي ديفولت من مادام هو كيريتي من لا كلاس اللي هي امبلوي، دونك ولا عنده جوج ديال هاد لوبجي، عنده جوج ديال لي تيب، عنده البيز كلاس اللي هي امبلوي وعنده لا كلاس ديالو اللي هي فول تايم امبلوي. نفس القضيه بالنسبه للبارت تايم. بيان سور البارت تايم هاد او ام بي عنده البارت تايم لا كلاس وعنده او ام بي. دونك الا درت هنايا واحد البوان اولا واحد البريك بوينت وجيت لهنايا ودرت ديماري، دونك لاحظ معايا غيمشي الكونستراكتور فوالا ها هو مشى البارت تايم، غيمشي البارت تايم عند الامبلويي. علاش؟ عندي بيز زايد تاع البيز كلاس وغيمشي غيعطي افيكتي لي فالور بيان سور وغيرجع فوالا غيمشي الكونستراكتور الثاني. بيان سور هذاك ما درتش ليه واحد بريك بوينت هنايا ديال الفول تايم امبلويي، ما درتهاش ليه هنايا. دونك دابا نعاود فوالا. دونك هنا ستيب اوفر مشى الكونستراكتور ديال لا كلاس داز من هنايا اوكي مزيان انستونسيا اوكي مزيان عطاني لي فالور يرجع بيان سور اي فوالا. دونك او ام بي عنده لي فالور ديالو اللي هما جون 50 و100 في الاي دي وفي النيم اللي هي جون. اوكي غندوزو في نفس القضيه بالنسبه للفول تايم امبلويي، تا هو غيعيط على البيز كلاس اللي هي امبلويي، غيصيفط مع النيم وايميل واي دي يتافيكتاو لوبجي اللي اون كور ديكزيكسيون في الميموري. اوكي غيرجع ليا لي فالور غيافيكتي لي سالاري غيافيكتي لها اي فوالا. دونك سي تري سامبل سا مارش. دونك ليريتاج جا باش يسهل لي انني ما نبقاش نعاود لو كود. سا مارش باش ما نبقاش نعاود لو كود اشاك فوا. دونك don't dry yourself. Donc un code est déjà utilisé et inutile de le refaire en français bien sûr. Déjà واحد لو كود ديجا يوتيليزي ما يمكنش انك تبقى تعاوندو. وتقدر بيان سور ديفيني كيف ما قلنا تجي تحط لي شون كامله، مي انا بغيت داك التكرار بغينا نحيدوه بيان سور سا مارش. دونك رجعنا للسلايد هنا غنلقاو بلي ان في هاد ليكزامبل شفنا الديرايفد كلاس. الديرايفد كلاس هما لي كلاس ديريفي كي ايريتيو من البارنت كلاس. دونك الديرايفد كلاس هما بارت تايم امبلويي وفول تايم امبلويي. دونك هادو كاملين كيتسماو ديرايفد كلاس. اوكي فوالا ندير لكم صا باش يبان لكم كلشي. دونك فول تايم اولا بارت تايم امبلويي وفول تايم امبلويي هما ديرايفد كلاس من البارنت كلاس اولا البيز كلاس اللي هي امبلويي. اوكي ثاني حاجه اللي نهضروا عليها ان السي شارب سيبورت اونلي سينجل كلاس انهيريتنس. نديرو اكزامبل مثلا عندنا غنديفيني واحد لو تيب اخر مثلا بوطون دروا اجوتي كلاس فور اكزامبل ونسميه مثلا ماناجر. اوكي فور اكزامبل سميتو ماناجر. اوكي دونك عندي واحد لو تيب ديالي جديد سميتو ماناجر. غنمشي هاد الماناجر هذا غنمشي لا كلاس هي بارت تايم امبلوي غنقول لها انت كتيريتي من امبلوي وغنبغي ندير من ليريتاج ملتيبل غندير فيرغول وغنقول ليه غتيريتي ليا من لا كلاس اللي هي ماناجر. لاحظوا معايا عطاني ايرور. علاش؟ لان cannot have multiple base class. ما يمكنش لك ان لا كلاس تيريتي من بزاف ديال الكلاس، عندها حق في مره وحده انها تيريتي. وبيان سور غنعلو علاش في السي شارب ما كيسيبورتيج ليريتاج ملتيبل اولا الملتيبل inheritance. اوكي دونك سي لا ميم شوز. الا جيت هنايا درت ماناجر فوالا غيعطيني ايرور. مي الا مشيت ايريتيت عاوتاني من اون انترفاس فور اكزامبل سميتها اي كومبارابل مثلا اون انترفاس بيان سور غنهضروا على لي انترفاس. لاحظوا معايا ما عطانيش شي ايرور، جاست انني خصني غير ندير لامبليمونطاسيون وبيان سور هادشي غنهضر عليه اون ديتاي. سا مارش غير باش تعرفوا بلي ان في السي شارب باللي حل لي المشكل ديال ليريتاج ملتيبل. فوالا غندير هنايا غنرجع. دونك اللي حل لي المشكل ديال ليريتاج ملتيبل هما لي زانترفاس. اوكي دونك انا خصني غير امبليمونتي لا ميثود فوالا غيحيد ليا ليرور. بيان سور غنهضروا على شنو هي لامبليمونطاسيون شنو هو اي كومبارابل شنو هما لي زانترفاس انسي دو سويت سا مارش. دونك كيف ما قلنا في سي شارب ما كيدعمش اولا ما كيسيبورتيش ليريتاج ملتيبل بالنسبه لي كلاش. اوكي دونك نقدر نيريتي من اون كلاس ومن بزاف ديال لي زانترفاس سا مارش. دونك الا رجعت مثلا
السلايد ديالي. دونك سي شارب سيبورت مالتيبل انترفيسز انهيريتنس، دونك نقدر نيريتي من بزاف ديال لي زانترفاس سا مارش. دونك الا جيت هنا فور اكزامبل وقلت له غنيريتي من الكلاس اي كومبارابل اولا من الانترفاس باردون اي كومبارابل، ونجي مثلا ندير اون انترفاس اخرى، دونك عندي الحق نيريتي من بزاف ديال لي زانترفاس سا مارش. غير خصني انا امبليمونتي لي ميثودز ديالهم، ودابا نهضروا على هادشي بيان سور في الدروس الجايين ان شاء الله. اوكي. Child class is a specialization of base class. دونك هي جاست واحد سبيسياليزاسيون من البيز كلاس سا مارش. تشايلد كلاس هي واحد لا سبيسياليزاسيون من البيز كلاس، بحال اللي كنا كنديروا لانستونسياسيون هنايا كنديروا جاست فوالا لاحظوا معايا كنديروا البيز كلاس وكنديروا هنايا البارت تايم امبلوي اولا الكونستراكتور ديالاش ديال تشايلد كلاس. اوكي مزيان. دونك باي ديفولت البيز كلاس كدير لها لانستونسياسيون قبل من ديرايفد كلاس كيف ما شفنا بيان سور. ملي درنا بيز كيمشي كيدير ليه انفوكت عاد كيرجع بيان سور اوبليغاتوار. دونك البارنت كلاس كونستراكتور اكزيكيوت بيفور تشايلد كلاس كونستراكتور. دونك هادشي اللي شفنا بيان سور. اوكي دونك هادشي اللي كاين او نيفو ديال هاد الدرس هذا. دونك شفنا شنو هو لي ريتاج، اكوا سير ديوتيليزي لي ريتاج. بيان سور غنشوفوا بزاف ديال الحوايج مازال في لي ريتاج. دونك نتلاقاو في الدرس الجاي. السلام عليكم.